حي الله، حي الله متابعين اللي اموت عليهم واحبهم. شنو يعني؟ شنو هاي؟ شنو هاي سنفور؟ ابتسم ابتسم ابتسم. يعني هم خطار واحد يجي بغداد وهم يعزمك. هذا هم عزمك وهم عايرك وهم القرآن. انا عازمهم اليوم، جايين بليمونه يمنا خدمتكم. عازمنا؟ انا عازمك. عازمنا؟ ما هو عازمك، يلا. بالقرآن ما عازمك. علي نورتني. والله بالقرآن ما عازمك. نورتني، شلون تعزمني؟ اليوم عازمك على بلي وسع لك نفس صاحبك. راح. متأكد؟ ما هو مسوي حاته اليوم ما ياكل. العيارة زينة يا ولد، العيارة زينة. وجهكم اصفر. شنو ما تفضل السالفة اليوم؟ زين الاكل ما راح يخليه. لا اكله مقبلات. انت ناكل. هاي رحاته وهاي سوالف وما يشتري وقاعد يعيش، ايش بيك؟ ماما سلامة. والله عزم بيك، والله عزم بيك، والله عازمك، والله عازمك، والله عازمك، والله.